Viol. Oui، قلت لها اش كاين واش كاين. من تماك امايا، اقسم بالله وانا غير les crises، ما كنعش، بحال رجع لي الفيلم كاع. لا راه واقيلا زعما فين تلاقينا في شي حاجه، بغينا نصلحوا الغلط. و bien sûr ma mère sympathisait puisque الخدمة et tout. قالت لي انا غلط، بقات كضحك. انا جات كتقولها لي في le soir، كنقول لها واش عرفتي les détails ديالو؟ Le pire de ça ما كنتش كنعرف سكنيتو ولا حتى l'adresse exactement. المهم بقيت في les crises، les crises، les crises، les crises، كنخرج même pas 5 minutes كيجوني des vertiges، كنطيح. الخدمة الاولى مشات، الثانية مشات، الثالثة مشات على قبل هادشي. من موراها عرفت درت la même erreur، عرفت واحد اخر من Tinder. انا 25 ans وهو 43 ans. والمشكلة ماشي دابا، المشكلة c'est ولينا في 2 ans ديال الحب والغراميات وكلشي، ولكن ما دابا بلاتي، دابا موك elle sympathise avec ton violeur؟ من داك النهار مبقيتش عاود شافتو. ها هو دابا انت مصاحبه مع واحد عنده 43 عام، 41 عام، شنو السؤال ديالك اليوم؟ عنده 43 عام، ولكن ما المهم دابا حنا مفارقين وما قدرتش وليت كنمشي ندق عنده حتى للدار. ما كيحلش لك؟ ياك؟ المرة الاولى لا، ولكن المرة الثانية حل ليا. ملي دخلتي بقى كيشوفك شوف احتقار. انت كتبكي كتقولي دايوغ قال لي ياك؟ دايوغ قال لي زعما انا غير مولفك، ما كنبغيكش وزعما ما باغيش معاك le sérieux. شنو السؤال؟ ولكن زعما انا السؤال ديالي ما كانش الصراحة تعطيني ما عرفتش شي فائدة ولا شي médecin مشي عنده، حيت vraiment تخربقت. كتعرفي يوتيوب فين جا، كتعرفي جوجل اش فيها، دخلي كتبي psychologue femme في ال quartier اللي انت فيه وسيري بنيتي خدمي على راسك. C'est le seul conseil que je peux te donner. T'as pas d'autre solution. C'est très grave ce qui s'est passé. و ta mère elle a sympathisé avec ton violeur. انا راه باقا واحله بعد في هذه الفكرة هذه.